الله السلام عليكم شباب، وياكم قناتكم الخاصة بالحمام. لا ما مشترك اشترك ولايك للفيديو يا شباب. اكيد رجعنا في فيديو جديد ويوم جديد. فيديو اليوم شرح عن شلون جلد الطير. طبعا نزلنا اكمل فيديوهات شلون تنزل الطير. الطير هو سهل تجليده، شلون تقول دشر على مكانات عالية. طلعة بالليل هيك، مثل هيك وقت بالليل طلع شوية، شغل له إلى ما كان عندك قلاب، خلي له لايت شي وشغله وخلي هو الطير يجلد كامل مكامل بالليل. الطير راح يحفظ المكان بكيفكم بعد، بس أنا أعطيكم نصيحة: بالليل. النهار ما له داعي يجلد بسرعة، لأن طيور طايرة بالنهار ويعني شلون تقولون الطير يترك المكان يستغرب. وشباب هسه عندنا هاي البصراوية، قلنا لكم فحل، قلنا لكم نثية طلعت فحل، وقامت قام بس يبق على هاي المسكية. هذا الفحل راح نبيعه، هاي البصراوية، بس انا اللي ادري بيها طلعت رخته. هاي الفحل رخت، راح ابيعه واجيب بداله زوج. انا ذا عندي فلوس هواي، راح ابيعه وفلوسه اذبه فوق ذنك واجيب لزوج، لو مال ارافد لو مال مساكي، لان احباني اكثر مساكي، لان مساكي مطيرن حلو وخفيفات. هسه مو مثل هذا الزاجل كان دبابة مني يطير. شوفوا بس ليل هو نسل الصراحة. وشباب ولا حابين اسوي فيديوهات جديدة، فيديوهات عن الصدق، حب اشوفكم البرج. شباب هذا البرج، هاي هنا حنطه شوي، خلنا نطيهن لان ما ماكلات. شباب الطيور جوعانة، بس عاجب انا وكلتن من الساعة تقريبا العصر طيتن. هذا البرج شباب، هذا الخشب اللي قالوا الخشب اشرح لما تكمل البرج. شباب هذا الخشب شوفوا، وهذا السيم جبته البرج، هذا السيم. وان شاء الله راح نسوي البرج، ندق لكم. بس انا قررت البرج اسوي من هاي الحافة هيك او هيك لحد هاي الحائط، يعني هاي من فوق هاي الدنقة منا وهيك. تتصورون اسوي برج؟ لا اسويه اصغر، يعني قولوا الحد هاي وهيك او هيك ينزل الحد هاي، قولوا يعني الحد هاي هنا. الحد هاي راح يصير البرج يا شباب، بس برج راح اسويه حلو. ولا تقولون ليش مسوي برج كبير وانت عندك بس 4 طيور. شباب اني راح ابيع هاي البصراوية وراح اذب طيور بعد، اذب اكثر قد ما اقدر اذب الطيور. راح اسوي طيور مكاثرة وهواي، وان شاء الله نسويهن هواي واكثر من ذني، وراح تعجبكم الطيور، وشكوا فيديوهاتنا راح تعجبكم. وهسه شباب هذا البرج قدامكم، والطيور قدامكم، وكمان الجو قدامكم. يلا شباب، لهنا وصلنا نهاية الفيديو. اتمنى يعجبكم الفيديو واستمتعتوا. لو عجبكم لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة، واوقف لا حد يطلع من الفيديو. حطوا لايك واشترك بالقناة، وراح اخلي لكم قناة صاحبه احمد، هم لا تقصرون يا رابط قناته بالوصف. روحوا اسمه احمد ميمز، ينزل ميمز مال بوبجي، فيديوهاته كلش حلوة يعني تعجبكم. حتى انا عجبتني فيديوهاته كلها تعجبكم. وهم لا تقصرون ولا تنسوا تكتبوا لنا احنا من طرف حيدر. وهسه لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة، وتحياتي لكم.